اصدقائي، وهذا احد حجوزات الاخ والبطل والصديق عبد العزيز ابو نايف من دولة الكويت الحبيبة. طبعا الاخ عبد العزيز بطل من ابطال النقاط المشتركة العالمية. صراحة نتيجته جدا جميلة وجدا مميزة بالسباق النهائي في نقطة بتايا، سجل الطيرين، تسجيلات جدا جميلة. اخواني واصدقائي، هذا احد الحجوزات للاخ عبد العزيز ابو نايف، حمامة من العيار الثقيل للأمانة، طيرة يعني بالفحص بالتقييم تقييمها عالي جدا، حمامة صراحة جدا جدا جميلة، تحمل مواصفات جدا عالية. اخواني واصدقائي، ابو هاي الحمامة 706، 706 ابن مباشر direct 027، اما الام فهي 822، 822 بنت مباشرة للبطل سوارس. للأمانة حمامة جدا مميزة، جدا جدا مميزة، ما شاء الله. كذلك الحمامة بعدها ما مخلصة تتليك، ما شاء الله. مثل ما قلنا يعني هاي الطيرة تكون حفيدة أولى مباشرة للمتقدم 027، كذلك حفيدة أولى مباشرة للبطل سوارس. راح تروح من ضمن الحجوزات اللي حجزها الأخ البطل عبد العزيز أبو نايف من دولة الكويت. تحياتي لكم، أخوكم صلاح تميم.